يا خيمة أبها يا سحاب المداير، يا حيها المالك على ضمي البيت. يا خيمة أبها يا عروس القصايد، جينا وكل عام نجيب المواعيد. يا خيمة أبها يا سحاب المداير، يا حيها. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، شهادة نرجو بها النجاة يوم الدين. وأشهد أن نبينا محمدًا عبده ورسوله، خير الخلائق أجمعين، قائد الغر المحجلين وإمام المتقين وقدوة العاملين، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه والتابعين. أما بعد، فسلام الله عليكم ورحمته وبركاته، ومرحبا بكم في روضة من رياض الجنة نرتع فيها، نرجو رحمة ربنا ونخاف عذابه. ما أتيتم يا أهل هذه الأرض الطيبة المباركة إلا تريدون رحمة الله، وترجون هذه الرحمة أن تتنزل في هذه الساعة. اللهم كما أنزلت المطر هنا غيثا، فأنزل علينا رحمة تغنينا عمن سواك، وارحم من لم يدرك منا رمضان وما بعد رمضان. ارحم الآباء والأمهات يا رب، فرج هم المهمومين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين. اجعل عيشنا سعادة، واجعل موتنا شهادة يا أكرم مسؤول. أحبابي، أتحدث في هذه الليلة المباركة، في هذا الملتقى المبارك، هذا المأرز من مآرز الإيمان الجميلة، وهذه الدوحة، دوحة الطاعة، يوم أن نلتقي لا نريد إلا ذكر الله، ولا نصلي إلا على رسول الله عليه الصلاة والسلام. نستشعر أن هذه الخيام الجميلة في أبهى البهية لم تمتلئ من الخلق فقط، وليس الذي حضر على المقاعد فقط، بل إن أركان الخيام امتلأت ملائكة الرحمن، وربنا يباهي بنا ملائكة السماء. وجائزتنا بعد 50 دقيقة أو أكثر أو أقل أن ينادى: قوموا مغفورا لكم. نسأل الله الكريم من فضله، فجددوا النية، فوالله إن سعادة الواحد منا لربما تكون بعد محاضرة، بعد درس من دروس العلم، بعد سماع لتلاوة. أتدري لما؟ لربما تعصي الله 40 عام، فتأتي إلى روضة من رياض الجنان، فتنزل رحمة وتغشى. هم القوم لا يشقى بهم جليسهم، يهب الله المسيئين للمحسنين، فيعتق الجمع من النار إنه الكريم جل وعلا. أحبابي، كلمتي أتحدث عن دنيا الحسرات والآلام التي تعتصر قلوب كثير من الناس. نحن في هذه الأزمان بيوتنا أوسع من بيوت آبائنا وأجدادنا، ثيابنا أنظف من ثياب آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا. الحلي، الأواني، المراكب، المسارح، الملتقيات، الطعام، الشراب، كل شيء دنا وتراقصت الدنيا. لكن في شيء أحبابي نقص مع كثرة الأموال والملابس والمطعومات والمنكوحات والمراكب والخير والفلل والعمائر وهذه النعم المغدقة وعطور وأزياء وحلي. مع ذلك كثر الاكتئاب، وكثر الضيق، وكثر البكاء، وكثر الحزن، وكثر الانتحار، وقل الشاكر وقل القانع. واشتكى كثير من عباد الله، اشتكوا رب العالمين على خلقه. المفروض تشتكي الله على خلقه، لكن الآن صار المشكي هو الله، وصار البعض مهموما مغموما
تدرون لماذا أحبابي هذا الهم، هذا الضيق، هذه الدموع، هذه الأحزان، هذا الكدر؟ البعض منا عنده زوجة من أجمل النساء، عنده أبناء من أصح الأبناء، هو من أعلى الناس كعبا في نسبه وفي ماله وفي وظيفته، سيارته اللي واقفة برا تطعمه قيمتها تطعمه 10 سنين جاية، شبعان في خير، لكن انظر إلى وجهه ساكن الهم فيه، انظر إلى تقاسيم وجهه مهموم. البعض منا مع المفاتيح حبوب اكتئاب وقلق وتوتر، ولو قيل له إن هناك راق يرقي الناس لطمر الخيمة وطمر السيارة ورقها الجبال وتعدى المنسك وراح وراء يبحث عن نفثة من قرآن، لأنه يشعر بالوحشة، يشعر بالضيق. نساء كمل لهن النعم، بيوتهن من أجمل النعم، بعض بيوت النساء كأنما هي جنة وكأنما هي حديقة، أواني، مفروشات، خير، حلا، طعام، مطابخ، نعم، ملابس، حلي، ودمعتها على خدها، وتلعن الليل والنهار، وتشتكي الأبناء وتشتكي الزوج وتشتكي الليل إذا أقبل، وتخاف من النهار إذا أدبر. يا ناس وش العلم؟ لماذا هذا الهم وقد دنت الدنيا وزانت، ونحن في مكان جميل ومكيفات وخير ونعم؟ آباؤنا كانت بيوتهم قصيرة البناء دانية الفناء. محمد بن عبد الله صلوا عليه صلوات ربي وسلامه عليه، بيته لا زال موجودا، بيت محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام والله لا زال موجود، تستطيع أن تراه. أتدري ما هو بيته؟ قبره، القبر الذي هو يسكنه بأبيه هو وأمي عليه الصلاة والسلام، ويجاوره فيه صديق الأمة وفاروقها. خطوات تقف أمام الحبيب عليه الصلاة والسلام وتسلم عليه، خطوة أقل من ذراع، ثم تسلم على الصديق، خطوة أقل من ذراع تسلم على الفاروق، ثم خطوة وتخرج من بيت محمد بن عبد الله عليه الصلاة والسلام. أهذا البيت الذي سكنه خير الورى، خير من وطئ الثرى، صلى عليه الله ما تعاقب الليل والنهار، لكنه بيت السعادة وبيت الأنس وبيت الفرح. فلماذا أحبابي، لماذا هذا الهم الذي تشعر به كثير من الناس؟ بعض الناس يخرج من بيته يدور يلف، ماذا تريد؟ قال أنا ضايق صدري، أريد أن أفرج أساريري، أريد يا أخي أغير جو. حتى النساء لو جلست في البيت يوم قالت طفش ضيق طلعونا، لا حول ولا قوة إلا بالله، مع أن أمها ما كان لها عباءة، لأن أمها ما كانت تخرج أصلا من البيت، كانت إلى الحقل، إلى البقرة، إلى أغنامها، هذه تخض لبنا وتخرج زبدا وتخرج سمنا. ما أقول نرجع للبقر وللسمن لا، نرجع للراحة. لماذا هم كانوا في سعادة؟ لأنهم باختصار كانوا يعلمون لماذا خلقوا، فما ضاقت بهم الحياة، عرفوا الحكمة التي خلقوا من أجلها، فهم سعداء. باختصار أحبابي، اللي ضايق صدره، المهموم المغموم، اللي يقول طفش. أما تسمعون أن بعض الناس يقول يا ليتني أموت وارتاح، وبعض النساء تقول لأبنائها الله ياخذني. يا بنت الحلال الله يخليك لعيالك، يا أنت الله يبقيك لأبنائك ولدينك، فلماذا هذا الضجر؟ لماذا هذا اليأس؟ سأذكر أسبابا للحسرات وأسباب للأحزان. إذا تخلص الإنسان من هذه الأسباب التي تسبب الحزن والحسرة، عاش والله سعيدا، عاش مبتهجا، عاش في جنة قبل الجنة. أول سبب من أسباب دخول الفرح والبعد عن الحسرة والحزن، أولها أن تعرف لماذا أنت خلقت. وهذا أحباب الحكمة إذا عاشها الإنسان. لماذا أنا موجود في هذه الدنيا؟ أتوظف؟ لا. أتزوج؟ لا.
أبني بيت، لا، كل هذا إذا حصل هذا من متاع الدنيا، لكن الأصل أنا موجود على أديم الأرض لأعبد الله، فما كان يقربني إلى الله هو يقربني للسعادة، وما كان يبعدني عن الله يبعدني عن السعادة وعن الفرح. ولذلك لماذا جدتي وجدتك وأمي وأمك ما احتاجت راقي يقرأ عليها؟ ليه؟ وما احتاجت طبيب نفسي يعطيها أقراص؟ لماذا؟ ليه أمي وأمك إبليس عجز يدخل عليها في البيت؟ لماذا الشياطين ما كانوا يدخلون بيوت آبائنا وأمهاتنا؟ يعجزون، يحترقون، والله ما يقدر. تهلل، تسبح، لا إله إلا اللهم صل على محمد، سبحان الله، ومغطية راسها، ومن صلاة الضحى لصيام الاثنين القيام الليل، محترق إبليس. إبليس الأيام هذه مبسوط على أعلى درجات الانشراح والانبساط، يدخل بيوت ويدخل زواجات ويرى عورات ويوسوس للمؤمنين والمؤمنات وما أخذ راحته، لأن أزماننا هذه قلت النعم وقل شكر منعمها. الأولين ماذا يقول؟ تلقى عمره 30 يقول يا الله حسن الخاتمة، والحين لو تقول الواحد يا الله حسن الخاتمة زعل عليك، وش قصدك؟ شايب؟ يا ابن الحلال، ما هو بالحسن الخاتمة للشيبان، حسن الخاتمة الآن أكثر الموت في الشباب، حوادث طيران وحوادث سير وانقلابات وأمراض ولماذا؟ كانوا يستعدون للقاء الله. أبوي وأبوك وجدي وجدتك كانوا كأنما هم خلقوا للجنة للآخرة. الدنيا يرونها كبري جسر يعبرونها، يعمرون الأخرى، ما كانوا يتكثرون في الدنيا من شيء يثقلهم عند الرحيل. ولذلك تلقى بعضهم ما عنده إلا مزرعة بلاد، ولا ما عنده إلا بيت، وتجد قد أوقفه. ولذلك الأولين سبايل أوقاف، ما شغالين للآخرة. وإن المال عندنا أحبابي، لو الآن أقول أحبابي اللي كاتب وصيته يرفع يده، وش رأيكم نجرب؟ معلش الصدق جميل وبس، عشان الصادق كلنا صادقين، اللي كاتب وصيته كاملة يرفع يده فوق. تصدقون أحبابي ولا واحد في الخيمة رفع يده؟ طيب ليه ما كتبنا الوصايا؟ يعني الموت ما هو بجاينا يا أحبابي، يعني الموت لن يزورنا. لا يحل لامرئ مؤمن يبيت ليلة إلا ووصيته تحت رأسه. هذا كلام من؟ كلام عبد الله بن عمر، لكنه قيل مرفوع وقيل موقوف. طيب أحبابي، يعني ضامنين ما يأتي الموت إلا معطيك رسالة جوال دق على الآيفون معك ملك الموت بنزوركم بعد أسبوع عشان تستعد. كلنا قد تأتي ساعة الرحيل وبعضنا غير مستعد. ولذلك الذي لا يعرف لماذا خلق صعب أن يكون سعيدا. وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون، يوحدون. وبعض عباد الله عارف كل شيء إلا أنه خلق لماذا. نعرف في الآيفون ونعرف في اللابتوبات، وبعض أطفالنا مهندسين حاسب، عقول ذكية، وبعضنا يتكلم لغة ولغتين ومسافر ويعرف ورايح وجاي وفاهم، لكن ما يدري لماذا خلق إلا باللسان. واحد ما صلى اليوم الفجر يعرف لماذا خلق. طيب ليه قمت للدوام؟ الله يحفظك. يعني تقوم للمخلوق وتغيب عن الخالق، أنت ما تعرف الله. لو تعرف الله كان خوفك من الله أكثر من ساهر، صحيح ولا لا؟ وش رأيكم لو نعرف إن ساهر بيصورني وأنا مسرع أدي وفليشر وربنا اكشف عنا العذاب وحسبنا الله وجعلنا من بين بعضهم ما شاء الله يقرأ أوراد كاملة خوفا من أن يصوره. يعني تعرف أنك إذا أخطأت فأسرعت خالفك. طيب أين هذا؟ أين رقابتك لله؟ أين استشعارك أن الله خلقك لا ليتكثر بك من قلة، إنما لكي يبلوكم أيكم أحسن عملا. السبب الأول من أسباب الحسرة أن البعض منا لا يدري لماذا خلق. ولذلك العبد في كل حركة وسكنة يذكر نفسه أنه موجود على وجه الأرض حتى يكون عبدا، وإما أن يكون عبدا لله أو يكون عبدا لهواه. أفرأيت من اتخذ إلهه هواه؟ إما أن تزداد رفعة بعبودية الله
أو تكون في أسفل سافلين بعبودية نفسك. تعس عبد الدينار. في ناس يعبدون الدنيا، يعبدون البلاد، يعبدون الدنيا والأكل، البلاد المزارع، ولذلك تجد أن بعضه في التراب حياته كلها بلك، خرسانة، اسمنت، حياته كلها خشب ويفك خشب، حياته كلها مع الخلاطات والبمب، ما في حياة، ما عمره فكر أن يبني قصرا من قصور الجنة تجري تحته الأنهار، لا تجري تحته المجاري. لذلك أعود من أسباب الحسرة. لذلك الآن أحبابي، لماذا كثير من الناس يذهب للطبيب يقول يا شيخ أشعر، يا دكتور أشعر بضيق، أحس برغبة في البكاء، أشعر بألم في أطرافي، أشعر باليأس من الحياة، أنا محبط، أنا يائس، مستقبلي ضاع، ثم يطقها بتوه الله يجزاه خير، يعني يبكي عند مخلوق. أما والله لو باك أمام الله أن تروح الهموم كلها. لذلك أحبابي الذي لا يعرف الله يستوحش. الدنيا دار كدر، الدنيا دار حزن، الدنيا لا تصفو. واللي يظن 1% أن الدنيا ستصفو له هو لا يعرف الدنيا. تصفو لك وما صفت لمحمد عليه الصلاة والسلام. أحبابي جاع محمد فيها، صلوا عليه صلوات ربي وسلامه عليه، جاع فيها، كسرت رباعيته فيها، شج رأسه فيها. محمد بن عبد الله كل أبنائه ماتوا قبله إلا فاطمة، أتت لحقت به بعد 6 أشهر، دمعت عينه، مات أحفاده في حجره، وضع السلى على ظهره، وضع الشوك في طريقه، رأى أصحابه يعذبون وبكى، وطرد من الطائف، رضخت أقدامه حتى سال من عقبيه الشريفتين الدماء. أيبكي محمد ويجوع وأن تنبسط في الدنيا؟ لو كانت الدنيا تساوي عند الله جناح بعوضة لما كانت الدنيا دار حزن وكدر، لكان محمد فيها عليه الصلاة والسلام ملكا رسولا. لكن الله لا يريد يعطي أولياءه من هذه الدار. الله من حكمته جل وعلا وهو الحكيم الخبير أنه لا إذا أحب عبدا زوى عنه الدنيا. ولذلك أحبابي إذا رأيت العبد يصب عليه البلاء، يموت ولد، تموت البنت، يخسر في الأسهم، تقطع رجله غرغرينة، فيه سكر، فيه ضغط، فيه كوليسترول، واحد من عياله ضال، وبنت من أبنائه ما تسلم عليه، والمرأة مكدرة عيشه، والراتب ما يبقى من شيء، وعليه دين يسدده، ومع ذلك مبتسم يقول الحمد لله، اعلم أن الله أراد به خيرا. كأنما أراد الله ألا يجعل جزاءه ولا مكافأته إلا في الآخرة. هنيئا لهؤلاء الذين اختصهم الله فجعلهم في الدنيا في كدر، لكنهم مع باب جنات النعيم والملائكة يدخلون عليهم من كل باب سلام عليكم بما صبرتم. افهم الدنيا أحبابي، من أكبر الحسرات اللي تتحس الدنيا هذه، أقسم بجلال الله ما تستاهل منك دمعة ولا تنهيده ولا بكاء ولا حسرة، لأنها كلها دار فناء. من اللي بقي أجدادك؟ هل جدي وجدك على قيد الحياة أو والدهم؟ كلها رحلوا وسنرحل، واللي بعدنا سيرحلون، ولو بقيت إليهم ما وصلت إلينا. عندنا يقين أننا نلقى الله. اللي عنده يقين أنه بيلقى الله والله ما يتحسف على هالدار. اللي يروح ما يشوف شر، واللي يجي الله يحييه. ولا تتحسر إلا على طاعة، ولا تحسد أحدا إلا في طاعة. لا حسد إلا في 2: رجل آتاه الله القرآن ورجل آتاه الله المال، هذا يقرأه وهذا ينفقه في الحق. هؤلاء الذين يغبطون. أما ما سواه فما في الدنيا فقد لعن. الدنيا ملعونة، ملعون ما فيها إلا ذكر الله وما والاه وعالم ومتعلم. لا بد نفهم الدنيا أحبابي. ومن فهم الدنيا ألا نربط أبناءنا بها كثيرا. بعض الآباء والأمهات أخطأ، يقول وأنا أبوك افطن لنفسك، أمن مستقبلك. أكبر كذبة صدقناها وصدقها أبناؤنا أن المستقبل فوق الأرض. والله حسرات.
المستقبل فوق الأرض يا أحبابي. والله لو كان فوق الأرض إذن اللي ما لقى وظيفة ضايع في النار. والله لو أن الذي لم يتوظف في النار نقول نعم ضاع مستقبله. يا أحبابي المستقبل فريق في الجنة وفريق في السعير. المستقبل يا أهل الجنة خلود ولا موت، ويا أهل النار خلود ولا موت. الدنيا جسر قنطرة تنتقل بها إلى العالم الآخر، العالم الأخير. الدنيا هذه دار له، دار اللعب. الله يصفها أنها لعب. يعني ترى أحبابي هذه الدار دار لعب، ولعب بماذا؟ بالأبدان، ودار له قلوب. وما هذه الحياة الدنيا إلا لهو ولعب، وإن الدار الآخرة لهي الحيوان، الحياة الحقة. لو كانوا يعلمون. اللي ما يعرف أن الآخرة هي الحق ومشغول بالدنيا علمه جهل. لو أخذ الدكتوراه جاهل، لو تكلم اللغات جاهل، اللي يحب لأجل الدنيا ويبغض جاهل، الذي لا يفكر إلا في فلة في الأبها ولا في الرياض، ويعتقد مستقبل أبنائه مضمون بعمارة بناها جاهل. المستقبل الحقيقي يوم تتزاحم مع المؤمنين وأبناؤك بين يديك على باب جنات النعيم، يوم أن تودع جسر جهنم خلف ظهرك. الحسرات يوم تناظر في النار، إذا المرأة معلقة بأثدائها وبنتك بقرنيها والابن يهوي في 70 خريف وما وصل من الأسرة إلا 1 و2 للجنة والبقية تقطعوا. نفعهم العمارة اللي من 6 شقق؟ نفعهم فلة بانيها في المنسك ولا بانيها في الخميس ولا في أحد رفيدة ولا غيرها؟ هل نفعتهم؟ أحبابي من الحسرات أن نربي أبناءنا على أن الدنيا هي السعادة، شهادة، زوجة، وظيفة، بعدين مقبرة. هذا مستقبل. يدرس ويتوظف ويتزوج ويموت. الله يا أخي مستقبل ضايع هذا. الكلام يا أحبابي تبني في أبنائك الارتباط بالجنة، اللقاء بذريتك. نحن نريد الالتقاء يا أبنائي في الجنة. اللي نحصل في الدنيا نعمة، نبني بيت لا حرج، نشتري سيارات جميلة نعم، نلبس، لكن نحن نعتقد أن الذي نفعله كله هذه عبرة، وهذه قنطرة، وهذا له زينة تفاخر، ولكن في النهاية كله فيء زائل، فيء زائل يذروه الرياح، ينتهي. الدنيا راحلة. الحسرات، كل الحسرات. زوجة تخدم زوجها لأجل يرضاه، مو بيرضى ربي. أب يربي عياله عشان يرضون، مو بيرضى ربي. أب يوقظ أبناءه للمدارس ولا يوقظهم للصلاة. عند الاهتراء في معرفة الآخرة وأن الدنيا حقيرة عند خالقها. أحبابي من يدري من الذي يعلم حقيقة الدنيا؟ أنا ترى ما أقول نترك الدنيا، لا نعمرها، لا، ولا تنسى نصيبك من الدنيا، لكن الكلام لا تسكن قلبك لأنك ستتركها. اللي مات اليوم تصدقون أحبابي من حقارة الدنيا حتى الكفن بلاش، ولا لا؟ والله إن الكفن بلاش، والحنوط بلاش، واللي غسلك متصدقين عليك، واللي بينزلك القبر متصدقين عليك، وأهل المساحي اللي نزلوك في القبر ودفنوك متصدقين عليك. حتى أموالنا لن تكفننا ولن تحنطنا، وحتى السيارة سيارة صدقة ينقلونك الناس على ظهور سياراتهم ولا سيارة المغسلة. حقيرة هذه الدار التي يا أحبابي 60 سنة 70 سنة، ثم بعد ذلك أبنائك بعد ما ينزلونك في القبر 3 أيام، لا والله هذا الأولين 3 أيام، الحين من يوم يرجعون ويحطون المفاطيح وكراسي حمر وقهوجي وقدوع وحلا وموية باردة وعصير. إذا دخلت على بعض الناس في العزاء وش تقول؟ الله يبارك لهم ويجمع بينهم في خير. قال يا مسلم ذا وفاة، هذا عزاء. والله ما فرقنا بين العزاء وبين الفرح. صارت وبعضهم مبسوط، وبعض عيالك ينكتون عليهم، وبعض عيالك وانت منزل في القبر قاعد مشغل الواتساب. الله لا يسلط علينا. هذا التعب 70 سنة وانت تجمعها لهم، ثم بعد ذلك نسوك. نعم سينسونك، أنت اللي ناسي نفسك فوقها. لذلك السعيد كل السعادة، الحي كل الحياة، الذكي كل الذكاء، الحصيف كل الحصافة،
هو الذي لا يعطي الدنيا إلا قدرها، ويربي ذريته على أن اللقاء الأخير هو الحياة. الحيوان، ما معنى الحيوان؟ وإن الآخرة لهي الحيوان، أي الحياة الحقة الدائمة الباقية التي لا تزول، وكل نعمة فوق الدنيا تنتهي. يا شيباني الله يحرم شيبكم عن النار، قولوا آمين. وش الدنيا مرت عليك 60 سنة، ما هي بكنها حلوم ليل، كنها حلوم ليل، وكنها ضحى يوم، وكنها أيام مرت 70 60 سنة. بعضنا الآن يقول والله يا شيخ ما أدري كيف راحت. دنيا سريعة، مر رمضان وها نحن في الثلث الأخير أو الثاني من شوال وتنتهي الدنيا، ومبسوطين أن الدنيا ستنتهي. لا تشرح صدرا بسرعة الليالي إلا إذا كنت قد ركبت الليالي إلى الآخرة. لذلك أحد أسباب الحسرة أن يعيش الإنسان للدنيا دون أن يتذكر الآخرة. أحبابي والله ما يجعل القلوب تطمئن إلا ذكر الآخرة، إلا ذكر الله، إلا ذكر أن الآن لو ظلمني ظالم، وش اللي يخليك ما تموت قهر؟ الظلم شيء ولا لا؟ الظلم ظلمات، وأعوذ بالله أن نظلم أو نظلم، لكن وش يخليك مظلوم، ماكول مالك، مسروق أرضك، مضروب رأسك، مشجوج رأسك، مأخوذ حلالك، ومع ذلك تترك كل هذا؟ الله يبيحك ويحل لك، قاطعك رحمك قاطعك، مالك ذنب، ومع ذلك يقطعك ويتكلمون عنك ويشتمونك ويغتابونك ومبتسم. ليه مبتسم؟ تدرون اللي يجعل الإنسان يبتسم ما هو؟ أنه في الأصل ما يعمل كل هذا لأجل رضا الخلق، إنه ينظر إلى رضا الخالق ويسير. بعضنا قلبه يا أحبابي وصل الآخرة، بعضنا وصل الجنة، والله أنه في الجنة. بعض عباد الله فقير، بيته صغير، ويمكنه شعبي، ويمكن راتبه تقاعدي 2000 ريال، وتلقى سيارته قديمة، ومريض، وأمراض البدن كلها فيه، لكن منشرح الصدر، متهلل الأسارير، رطب اللسان بذكر الرحمن، يحمد الله على كل حال. والله عجيب، واحد كلش عنده، كل المال عنده، ومع ذلك يزفر زفيرا ويشهق شهيقا. هذا عرف ربه وذاك ما عرفه، هذا عرف الدنيا وهذا انغر بهذه الشمطاء وهي الدنيا، ولا زال يلحق خلفها. من أسباب الحسرات، هذا السبب الثالث. السبب الثالث من أسباب الحسرات أن يوجد في القلب أمراضا تحرمك من اللذة والسعادة والسرور. وهل يوجد هناك أمراض تحول بين الإنسان وبين السعادة، وبينه وبين الفرحة، وبينه وبين الانبساطة، وتورثه الحسرة وتورثه الحزن؟ إي والله يوجد أمراض أحبابي، أقسم بجلال الله أن العبد الذي في قلبه أحد هذه الأمراض لا يمكن وأتحداه أن يعيش سعيدا. الفرحة حرام على قلبه. ويوجد بعض عباد الله الله كتب وأفرغ على قلوبهم الحسرة، وعلى قلوبهم الألم، وفي قلوبهم الندم، وفي عيونهم دمعة، وفي وجوههم اسوداد، مع أن الله فتح لهم أبواب الخير من الأموال والأرزاق. مرتفع نسبه، مرتفعة وظيفته، ماله بالأصفار 6 وما بعدها، زوجاته، أبناؤه، أمواله، ويعيش الحسرة. سببها أدواء القلب، أمراض القلب. وأعيدها وقد كررتها، إن مرض القلب الذي إذا وصل إلى قلبك أحد هذه الأمراض لا تعيش سعيدا. ولذلك تلقى بعض الناس يقول يا شيخ هذا يصلي معنا كل صلاة، وأول من يدخل المسجد هو، لكن أعوذ بالله في وجهه غضب، وفي وجهه حزن، وفي وجهه هم، والناس ينفرون منه ولا يحبون القرب منه. وإذا خرج من المجلس تهلل أهل المجلس وفرحوا، وإذا خرج من بيته انشرح صدور أهله. ما الذي فيه؟ ظاهره الصلاح،
فيه أمراض سرطانية، كبائر، موبقات، قيح، أورام في قلبه تحرمه السعادة وتورثه الحسرة. ومن ذلك الأدواء المعروفة: كبر، بغض، حسد، رياء، غيبة. هذه الأدواء التي يروجها الشيطان على بعض الصالحين. أحبابي، الشيطان لربما لا يوسوس لي أن أحلق لحيتي، يقول ده مطوع وش نسوي فيه؟ نقول له احلق لحيتك، ما هو بطايعني. لكن ما رأيكم في شيء أعظم جرما عند الله من حلق اللحية؟ حلق اللحية حرام، ماذا يوسوس لي؟ يكفي أن يجعل بيني وبين مسلم من المسلمين شحناء، وتطول مدة الشحناء تتجاوز 72 ساعة، ثم يبدأ الموس، لا في لحيتي ولا في رأسي، إنما في حسناتي، فيحلق حسناتي حلقا. لذلك أمراض القلب اللي يروجها الشيطان ترويج أكثر. وأقسم بجلال الله إن الشيطان يروج على الصالحين أخطر من المخدرات عندما يروجها على المدمنين والمهربين. وهذا مجرم، والمروج مجرم، والمتعاطي مجرم، لكن الشيطان روج الكبتاغون هناك وروج البغضاء هنا. ولذلك بعض عباد الله حلقت حسناته، ما رفعت طاعاته، حبس في صدره، عاش الوحشة، حاش الحسرة، عاش الألم، ضايق، مهموم. حرام عليه السعادة حتى يغسل قلبه من كل داء، فتعود الحياة إلى قلبه والسعادة. لا سعادة لقلب به غل على مؤمن ولن يذوق الفرحة. لما؟ حرمها خالقها. الله حرم الفرح. ولذلك الحسرات، تلاحظ بعضنا: لماذا ابنك الآن يعقك؟ تدري أحد أسباب العقوق؟ أنت قد قطعت عمه، أخوك. لماذا أبنائك ابتدأوا يتلومون عليك؟ أنت قطعت أخيك، خالهم، وهكذا. فإذا كان القلب ليس نظيفا مخموما، فإن الحياة سجن طويل لا مفتاح فيه. والله أن بعضنا يا أحبابي يجلس بينه وبين نفسه يبكي. والله أني أعرف ناس يشتكون يستشيرون، يقولون يا شيخ تجينا خنقة عبرة، نبكي ونبكي ونبكي ولا طلع الهم. ما هو بطالع. رتب وضعك مع ربي، اغسل هذا القلب حتى تخرج الحسرات. بعضنا يأخذ الهواء ويطلع حار وما طلعت معه حسرة، لأن الداء وبيل. أحبابي، العبرة الآن أول ما فيه علماء، الدعاة قليل، العلم ليس دان. نسخة من رياض الصالحين يا الله نلقاها، زاد المعاد نسختين، النسخة الأولى هنا وهناك، وبعضهم وراق يكتبه. ما فيه الآن. العلم عندنا جميعا، وجوالك اللي في جيبك تستطيع تضع فيه 10,000 مجلد. 10,000 مجلد لو بنحطها على بعارين وصلت من الرياض لطريب، أو نعم هي كلها بعارين كتب، وها هي في جوالك علم ومحاضرات ودعوة. ما ينقصنا العلم الآن، ينقصنا العمل، ينقصنا أن نترجم العلم الذي عندنا إلى واقع. يوجد بعضنا الآن قاطع، ويا ليت قاطع ويقول أنا قاطع ويعترف، لا، قاطع ويبرر قطيعته ويعلل لنفسه ويبحث لنفسه من الأسباب. كل أسبابك كاذبة، وكل أسبابك خاطئة، وكل أعذارك غير مقبولة، لأن الله ما قبل ولن يقبل إذا كان أمر أن نصل من قذف أم المؤمنين عائشة بالزنا رضي الله عنها، أمي وأمك، وقال وليعفوا، طلب الأمر بالعفو عن قاذفها. وش عندك أنت ويا عيال عمك وأخوالك؟ ما عندك شيء، ما عندك إلا الشيطان اللي يركب في قلبك، ما عندك إلا الشيطان الذي حال دونك ودون الصلة. ولا تدعي العلم ولا الفهم ولا الطوع ولا التدين. تسمحون لي أقولها يا شيخ، قاطع الرحم مو هو بمطوع، والله لو حفظ القرآن والسنة مو هو بمستقيم، لأن الله قد وعده أن يلعنه وأن يطرده. أهذا مستقيم؟ ولو فلانة حافظها الكتاب والسنة قاطعة رحم هاجرة ليست مع المستقيمات. لما؟
الله ينظر القلوب أحبابي قبل النظر إلى العمل. نحن في زمن نحتاج أن نبعد عن الحسرة وعن الهم. نحن نرسم بعضنا بغلنا على أرحامنا، نحن نرسم مستقبل أسود لأبنائنا. نحن نرسم مستقبل أسود لأبنائنا، لأن قطيعة الأرحام وهجر المسلمين معناها أنك تربي قاطع في يدك خنجر أخرجه من غمده، اقطع يغرسها في صدرك. ولذلك بعض الآباء الآن يتحسر، يقول عيالي يا شيخ عجزت عنهم، والله عجزت، ويبكي ما أقدر أقومهم لصلاة، مخدرات يتركوني. بذرت فحصدت، زرع يديك يزر بذرك. لذلك من أبواب الحسرة أن يبقى في القلب غل. تبي السعادة نفداك، تبي السعادة الله يحرم ذا اللحية والوجه عن النار. يا أخي تبي السعادة طلع هالسجناء من قلبك وطهر قلبك، طلعهم تراك طولوا في هالزنازين، فكهم الله يرحم والديك، أطلق هالكلبشات اللي أنت مربطهم بها، خلهم يخرجون. وتقول مخطين، أجمل ما في الحياة تدرون ما هو؟ أنهم يخطون ويظلمون ويلعنون ويأخذون ويبصقون ويظلمون ونعفو، لأن لا نريد منهم المكافأة، نحن نريدها من الله. واللي حقه على الله، أسألكم بالله يا أهل هذا المخيم المبارك، أسألكم بالله اللي حقه على الله يضيع، اللي حقه على الله ضعيف، اللي حقه على الله جبان ارخمه حاشاكم، لا والله إنه العزيز، ما زاد الله بعبد عفوا، ما زاد الله عبدا بعفو إلا عزة. لا أطيل. هذا السبب الثالث من أسباب الحسرات، وهو وجود الأمراض في القلب. ومن أسباب الحسرات أيضا في الدنيا حقوق الخلق التي تلزم الإنسان منا دون أن يتخفف منها. من أكبر أبواب الحسرات في الدنيا الديون. اسمع يا اللي سيارتك دين ومرتك، واحد قلت له سيارتك دين وبيتك دين، قال لا ومرتي دين بعد، أنا ما أخذ مهرها دين وعيالها 10 ولا زلت أسدد في قروضها، نسأل الله العافية، وكل حياتي دين، ولو بعزم لي ضيف دين، والله يا شيخ إني في دين، حتى ثوبي مفصله دين، والبقالة اللي الزبادي واللبن والخبز دين. يا مسلم خفف عنك عن حقوق الخلق حتى لا تعيش الحسرة. وقل لشبابنا اللي لا زالوا بادين، أبنائي لا تبني مستقبلك بديون تضيع، وإن اضطررت للدين اضطرارا فخذ من الدين ما تستطيع أن توفيه دون أن يهدم حياتك وسعادتها. من أكبر مواقف الحياة، وبيقولون لي الآباء الآن اللي يسمعوني بيقولون صدقت، لو كالآن جالس في المنصة وجنبك اللي جنبك مسلفك 50,000 ولها 2 حالة، بتفهم من كلامي ومحاضرتي شيء؟ والله ما تدري، تقول الله لا يسلطح علي متى يقوم وضيعه في هالزحمة، الله لا عسى ما يقول لي وين المال يا فلان. يذلك الدين، ينقص قدرك الدين. يا أيها الأخيار، من الحسرات أن يعيش بعضنا على جيوب الداعنين. يا أحباب، الشهيد وهو شهيد يموت في سبيل الله، يموت وقد قدم روحه لله، ومع ذلك والله لا ينال درجة الشهادة حتى يقضى دينه. وأقول للنساء، وهي دعوة إلى بعض النساء، لأن بعض النساء ديون زوجها هي سببها، تريد أن تعيش حياة من رفاه وترفيه، ولو كانت الزوج يقول ما عندي شيء، الراتب ما يبقى من شيء، أنا منيب أختي أحسن مني ولا بنت عمي أحسن مني، حتى كذب بعض الرجال على نفسه وعلى أسرته، فعاش في سراديب الدين وفي أغلال الدين وفي ذل الدين. بل إني قصة جميلة أرويها هنا. رجل طرق بابا على رجل، فلما فتح الرجل الباب إذا هو شايب وهذا الرجل أيضا شايب، فمسكه مع حلقه، نسأل الله العافية. الشايب هذا الممسوك مديون وعليه 127,000، فخنقه خنقا،
فقال له الداعن: والله لأسحبك للسجن ومعي إحضار بالخفارة، وهذا يترجاه الله يرحم والديك، وراي أطفال وبنات وعيال، أمهلني. فإذا هو ابن من أبنائه يصل إليه. فلما وقف فك يد الرجل من أبيه وكاد يبطش بالذي مسك والده، فقال والده: يا ولدي لا ترفع يدك عليه، هذا راعي حق وأنا هارب من الحق، وهو قادر الآن يسحبني منكم ويدخلني الزنزانة، يا وليدي لا تؤذيه، ما عندي شيء أعطيه. فما كان من الابن إلا أن دمعت عينه. قال: أبوي أنا عندي مال أجمعه لزواجي. فقام ورفع وذهب إلى غرفته وأحضر، كان المال نقدي، ولفه في كيس وقال: هذه أعطني استلاما بها. أعطاه نصف دينه. الوالد يقول: لا وأنا أبوك، خلها لزواجك. قال: ما نبي زواج ولا نبي وظائف ولا نبي مال، أنت يا أبوي إذا ساعة ذل واحدة تجعلني في الحياة لا أستسيغها، والله يا أبتي والله لا يبقى لي مال إلا وأفديك به. دفعها له وذهب الدائن وخرج الرجل. آخر القصة أن الرجل فصل من عمله. تدرون لماذا؟ حتى يصفي ويأخذ قيمة التصفية، وصفى وخذ إجازاته وراح وسدد عن أبيه، ثم بحث عن وظيفة بعده. أحبابي، الشاهد هنا بر الابن، نعم، لكن اللي الشاهد الحسرة ذل الوالد أمام الدائن. فيا عزيز، يا أخوي، يا الغالي، لا تدخل الحسرات ولا تلحق نفسك التبعات، وعش كما خلقك الله بقدر ما رزقك الله، ومد قدميك على قدر لحافك، ولا تتزود من أموال الدنيا حتى تعيش عزيزا. تراك إذا اغتنيت عن مال الناس تراك تساويهم، أنت والتاجر اللي يملك مليار، أنا ويا اللي يملك مليار سوا إذا ما مديت يدي له، وإذا مديت يدي صرت رقيقا عنده، ولا لا؟ صرت رقيقا عنده. فلا تدخل الرق نفداك، اترك عنك الرق وخلك عزيز، وذب العليا فوق، وقل اللي عطاه: يا ربي كما رزقت عبادك فارزقني، واترك عنك حقوق الخلق. بنك آل فلان وبعضنا البنوك سلفته، وصابون تايد وبطاقات سوا وعجائز أهله وجماعة، ما فيه واحد إلا سلفه، حتى حق المغسلة شماغه الحين جاينا حاضر المحاضرة وشماغه مكوية بريالين دين. لذلك أيها الأحباب، عش في حدود ما رزقت تكون عزيزا. فمن أبواب الحسرات إذن الدين. ومن أبواب الحسرات أحبابي، من أبواب الحسرات ومن أكبرها عدم بذل أسباب صلاح الأبناء. بعضنا أبناؤه الآن عذاباته، بعض الأمهات عذابها بنياتها، عندها 3 4 5 لا يخدمونها أمام المرآة، دائما مسكينة خادمة لهن، تخاف على الأبناء إذا خرجوا أن لا يعودوا. لماذا أحبابي؟ بعض الأبناء صار عدوا لأبيه وأمه. أعطيكم بعض الأسباب لماذا بعض الآباء صار الأبناء حسرات عليه، مع أن الأبناء قرة عين، والذين يقولون: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين. إذا نظرت إلى ابنك الصالح حافظ القرآن الداعية المسدد، يا أخوان، فيه أجمل من أنك تصلي خلف ابنك وصوته جميل والناس يدعون لك وله. فيه أجمل من أن ابنك فوق المنبر ويخطب للناس، يخطب عليهم ويعظهم ويصف لهم طريق الجنة. يا الله من فضلك اللهم لا تفجع والدا بولده، وأصلح أبناء المسلمين، ورد ضالهم إليك ردا جميلا. لماذا يتحسر بعض الآباء والأمهات؟ لماذا يتحسرون من بعض الأبناء؟ أحيانا السبب نحن معاشر الآباء، وأنتن معاشر النساء، نحن من بذرنا أسباب القطيعة وأسباب الضلال وأسباب العقوق وأسباب الانحراف. من منا أحبابي أبناء لا يملكون هذا الجهاز؟ كلنا، أنا وأنتو، آيباد، آيفون، وهذه الأجهزة واللابتوبات، هذه أحبابي من؟ أتدري أنك إذا شريت الجوال هذا
ووضعت في يد ابنك المراهق، تدري ما هي الرسالة التي ترسلها له؟ أنا يا ولدي من اليوم من عطيتك اللابتوب ولا الآيباد وكلت تربيتك إلى أعدائك. نعم، أنا لا أقول إنها حرام، هي أجهزة فيها خير وفيها شر، وكما قيل أن الآيباد ولا هذه الأجهزة كالكوب، إن وضعت خمرا صار حراما، وإن وضعت لبنا صار حلالا. لكن الآن اللي يملك الشبكات العنكبوتية ويملك وسائل الاتصال الذكية ويملك مواقع التأثير العالمي أعداؤنا ولا أهلنا وأصحابنا؟ اللي يملكها أعداؤنا، يرسلون لهم مواقع ويرسلون لهم أحبابي فتن. ولذلك من أبواب الحسرات أن بعد ما تعطي ولدك الجوال ولا بنتك بعد سنة متغيرة الأخلاق. ما تلاحظون الألبسة عند النساء وعند الأبناء تغيرت؟ لماذا تغيرت ملابس أبنائنا؟ لماذا تغيرت شعورهم؟ لماذا تغيرت مشاعرهم؟ لماذا ابتدأ بعضهم يهوجس يفكر كثير؟ لماذا البعض منهم صار يتثاقل عن بر أمه وأبيه؟ وصارت أمه وأنا محمد يا محمد، ما حولت محمد الله يرحم حالة، ومحمد مشغول في البلاي ستيشن ولا قاعد مع واحد يسولف معه. تدرون أحبابي السماعات اللي تحط على الأذان هذه ويلعبون أبنائنا، تدري اللي يلعب مع ولدي وينه؟ تظنه يلعب معه في خميس مشيط؟ معظم اللي يلعبون مع بعض الوسائل الاتصال الحديثة يلعب معه واحد في استراليا، والفريق مشكل من استراليا وكندا واليابان والمملكة، ويتكلم معهم ويسولف معهم ويرسلون له إن كان يجيد الإنجليزي، أو هناك شبكات فاسدة عربية تديرها فجرة يريدون إفساد أبنائنا ويرسلون المواقع الإباحية لهم. أتحدى أي أب يقنع أبنائه بالفضيلة وهو الذي اشترى لهم الرذيلة. ما يمكن. وش تقول له؟ عيب أنت اللي معطينيه، حرام أنت اللي جايبه. ولذلك الذي يراه الأبناء في هذه الوسائل، إذا تركنا الحبل على الغارب وما قرب الأب من ابنه وما صارحه من خوفه وما أخذ الجوال منه فترة، وهذه الوسائل أبعدها فترة، ما كان يتابعه، ما كان يرى ما عليه. أحيانا أحبابي يسرق أبناؤنا وهم يأكلون العشاء معنا، والله يسرقون، والله يسرقون. والله يا أحبابي ترى عيونهم شيء لو رآه الأب لانحرف الأب، مو بعد الولد. أن يا الشيبان لو نشوفوا اللي يشوفون كان داشرين من سنين. ولذلك الله يحفظنا ويحفظكم، لابد أن نعلم أن هذه الوسائل، طبعا بيزعلون عليه الشباب، شوف بعضهم يتلفت، وش المطوع اللي بيخرب علينا آبائنا وأمهاتنا؟ مطوع كذا أبلك يخاف عليك وعنده عيال مثلك. والله يا أحبابي يجب أن توضع البرامج المراقبة، ما هي بأني أراقب بالجوال فقط، أراقب أربي أبنائي على أن الذي يرى هو الله. لابتوب واحد في البيت، خل عيالك يرون ما ترى، أعلن لهم الخوف، أخاف عليكم من كذا، أشغلهم في مواقع الخير، لأن الجوال هذا قد يكون بوابة للدعوة وبوابة للخير وبوابة للتقى. وقد تدمع عين ولدي ولدك إذا جاء مقطع فيه عن بر الوالدين، فيه عن الصلاة، فيه عن الصلاة والسلام على خير الورى، فيه عن الآخرة، فيه عن الأيتام، فيه عن الحوادث. ممكن يكون الجوال نافع، نعم، لكن المشكلة الذي يملك العنكبوتية هذه ويملك التأثير في العالم وفي مواقع اليوتيوب وتويتر وفي صفحات الفيسبوك يملكها أعداؤنا، يهود نصارى ملاحدة. ولذلك انتشرت الشبه وسرق بعض أبنائنا. الآن الإرهابيين بسبب من؟ سارقينهم عبر هذه الوسائل. الذين يتعاطون ويروجون سرقوا عبر هذه الوسائل. اللي تركوا الصلوات وشكوا. أنا قابلت في مدرسة ثانوية معلم تخصص تربية إسلامية، وأنا أعمل في الإشراف التربوي. قال يا شيخ أنا معلم تربية إسلامية، ولدي في ثاني ثانوي الشهر الماضي ماسكني عقب ما طلعنا، قال يا أبوي لا تزعل علي، بسألك سؤال. قلت تفضل وأنا أبوك. قال أنا ما اقتنعت أن الله موجود.
نسأل الله العافية. يقول كدت أن أصاب بجلطة، بكيت وبكيت. وأنا أبوك ليه؟ قال أنا يا أبوي أنا تراني لي أصدقاء مثقفين عبر العالم اللي في الدولة الفلانية ومجتمعين نحن في جروب وقاعدين ندردش، والله كلامهم مقنع يا أبوي، مقنع جدا. أعوذ بالله، مقنع أن الله غير موجود. قال عندهم أدلة، عندهم أدلة، ولذلك غبنا عن أبنائنا فانحرفوا. وأخطر من رؤية الابن لفتاة عارية أخطر منها أن يشكك في التوحيد وأن يقول لا أعتقد بوجود الله. آخر يقول لي يا شيخ أنقذني، قلت الله ينقذني وإياك، ما عندك؟ قال ولدي يقول أنا أتقرب إلى الله بلعن معاوية بن أبي سفيان، خال المؤمنين، معاوية كاتب الوحي رضي الله عنه، خالنا لأنه أخ لرملة بنت أبي سفيان زوجة رسول الله أم حبيبة، أتلعنه؟ قال هذا الذي أفسد على المسلمين التاريخ الإسلامي كله، وهذا الذي سرق الخلافة، هذا كلام من؟ هذا كلام الشيعة، هذا كلام الرافضة. ها هم أعداؤنا يلعبون في عقول أبنائنا، وبعض الآباء ما يدري ولا يعلم أنه لا يعلم. لذلك نحن بحاجة أيها الآباء حتى لا نعيش الحسرات، أن نعيش مع أبنائنا في مصالحة، نتصالح معهم، نجلس معهم، نناقشهم، اجلس معه وعلمه، واجلس معه وناقشه. ما تعرف تناقشه ابحث له عمن يناقشه، لأن الشباب الأيام هذه أحبابي أول أنا وأنت يربيني أبوي وأبوك وعمي وعمك وخالي وخالك وجاري الصالح وجارك. الآن جيران عيالنا في مونتريال في كندا، وفي سيدني في استراليا، وفي لوس أنجلوس، وفي مدريد في أسبانيا، وبعضهم في دول أخرى يسولفون ويروحون، وبعض الأبناء يجلس مع بعض ويتكلم له عن حضارة الغرب ويشكك في حضارة الإسلام. اللهم صل على محمد. والله إن بعض أبنائنا سرقوا حتى أن بعضهم اسمه الخماسي ما هو بعارفه، صحابة الرسول صلى الله عليه وسلم ما يعرفها، أركان الصلاة ما يعرفها، لكنه عارف كل خرابيط الدنيا، علم لا ينفع وجهل لا يضر. فمن الحسرات اسمعوها معاشر الآباء فديتم، أصلح الله ذرياتكم، من لا يريد الحسرة فليرجع إلى أبنائه. وأقول يا آباء يلي دائما تجلدون عيالكم بالعقل الله يجزاكم خير، واللي رايح يشتري له خيزران تنطولها 1.5 متر يعتقد أن الابن إذا وصل في 18 و17 يجلد. أقول يا أخي زمننا زمن الصحبة وزمن الحوار وزمن الإقناع وزمن المصاحبة. صاحبوهم، قل وانا ابوك تكفى، انخوهم، تكفى وانا ابوك لا تسود وجهي، تكفى وانا ابوك اركع واسجد، وانا ابوك انا ماني بضمن لك المستقبل، اللي يضمن لك المستقبل اللي خلق المستقبل. يا بني لا اغني لك من الله شيئا، قالها محمد بن عبد الله لبنته فاطمة، لا اغني عنك من الله شيئا، وانا ابوك نفداك سابقني على الصلاة، وانا ابوك خلك مع اخوانك، اياك ان ترى الحرام، ترى اذا رأيت الحرام سود الله حياتك وسلب السعادة منك وأسكن الحسرة قلبك. سولفوا معهم. ولماذا أحبابي بعضنا ما يسولف مع عياله؟ ترى بعضنا يا أحبابي على الصامت، يتقهوى وإذا بغيت يسولف إذا جاه ضيف ولا إذا طلع برا ولا دق الجوال مرحبا أبو فلان، سوالفه يزينها، وإذا خلص عياله حب خشمه وحب راسه ثم نطلعوا، لأن عيونه تتقادح منها الشرر ويده ترقل ويدور. حتى واحد منهم يقول يا شيخ عقال أبوي خربان، قلت اشتر له عقال، قال لو نشتري له العقال من كثر ما يطويه على يده ويدبغ فينا. هذا ما هو هذا أب، هذا راعي. لذلك أيها الآباء يا قرة العين لينوا الطبع وغيروا استراتيجية التربية، يعني خطة التربية نرجع لهم. ترى بعضنا ليه ما تقول لولدك تراك قرة عيني؟ ترى بعضنا يا أحبابي ما عمره قال لولده تراني أحبك. قال واحد ما قلناها لأمه فنقولها له، قلت قومك والله أنك صحراء نجد في القيض، ما فيك ولا قشعة ولا شجرة، نسأل الله العافية، ضايع من كل رحمة.
أو أملك أن نزع الله الرحمة من قلبه. يا أخي لينوا، أبنائنا في هذا الزمن سرقوا، بعض الفتيات سرقت، هي الآن في بيت أهلها. ما تلاحظون أحبابي الأيام هذه تجد كلهم 10 في المجلس، كل واحد معه جواله إلا العجوز والشايب، يحوقلون لا حول ولا قوة إلا بالله. مساكين عيالهم مو بيمهم، وتلقى واحد يضحك وواحد يبكي وواحد يطق يده. وش فيك وانا أمك؟ نكتة. وش فيك؟ الهدف ضاع. وش فيك؟ عندي سالفة. وأنا ما تسولف معي ليه؟ هذه الأجهزة سرقت أبناؤنا منا، فلا بد أن نعود لهم. واسألوا عيالكم. أنا ودي تسأل ولدك، وأنا أبوك ما جاتك رسالة فيها ذكر، ما جاتك قراءة قرآن طيبة، ما جاك مقطع واتساب جيد حوله لي؟ ناقشوهم، شاركوهم، حتى لا يكون الأبناء حسرة. والله يا أحبابي كل واحد يضيق صدري أشد منه وهج عنه وسافر واتركه، إلا ولدي. وين أروح أنا ولدي؟ فلذة كبدي، قرة عيني، دفقة دم قلبي، وين أروح له؟ لذلك مصلحتك أن يكون على ركب السائرين إلى الله، وكن دائما داعيا لهم حتى لا نتحسر. كونوا دعاة لهم، ادعوا لهم وأعلنوا لهم المحبة والخوف، محبة لهم وخوف عليهم، مع سؤال الله أن يحفظهم. أحبابي هذه تطوافة عجلة كنا نتحدث فيها عن الحسرات، وما كنت أيها الأحباب أريد أن نزيدكم حسرة، لكنني أخشى على أن بعضنا يأتي يوما من الأيام ويقول يا ليت ويا حسرة، أنا اللي فرطت، أنا اللي ضيعت. ترى أحبابي بعضنا بيقعد بعد 20-30 سنة يبكي وحده ويتحسر على الليالي الماضيات. فإذا أردت أن تبتعد عن الحسرة فاعرف الله. خلوكم معي، اعرف الله، فمن عرف الله أمن. الثاني تذكر الدار الآخرة، فمن علم أنه في دار الفناء أمن. الدنيا اللي يروح منها يروح، واللي يبقى أهم شيء يبقى الدين في قلبي، ولا ما على التراب تراب. الثالث بعد تذكر الآخرة معرفة حقيقة الدنيا وتذكر الآخرة، الذي بعدها أيها الأحباب أخرجوا من قلوبكم كل غل، أخرجوه حتى تكون القلوب سليمة، حتى يكون الإيمان فيها وضيء. أخرجوه. والله لا نعمة ولا راحة ولا فرحة إلا أن يكون قلبك أنظف من ثوبك ومن فنيلتك ومن بدنك. هذا إذا أردت السعادة. الرابع ربوا أبناءكم كما يريد الله، كما يحب الله، يكونوا عونا لكم هنا وهناك، وتسعدون بهم فوق الأرض وتحت الأرض، وتلتقون بهم يوم العرض. وإن ربيتوهم للدنيا فقط وضحكتم عليهم أن المستقبل في دراسة ووظيفة وزوجة فقط، ولو عصوا خالق السعادة سلطهم الله عليكم. إياكم أن يربي أعداؤكم أبناءكم. بقول يا أخواني وقفة، لو في واحد لابس صليب نصراني الآن لحق بك للبيت وحاطن الصليب هنا وقال لك تسمح لي أتعشى معكم وأجلس مع عيالك 5 دقائق، البنات 5 دقائق والأبناء 5 دقائق، تقلطه تدخل لك نصراني. طيب تدخل يهودي؟ أبدا. طيب لو فيه امرأة طقت الباب عليك قالت بتعشى معكم لكن لن أجلس مع النساء، أبي أجلس معكم كلكم عيال وبنات، أبي أسولف معكم. أعوذ بالله، تدخلين عند عيالي. زعلانين ليه يا أخوان؟ اللي حاطن الدش المفتوح والنت المفتوح تراهم مقلط يهود ونصارى وسرابيت، باختصار مقلطهم كلهم، وهم الذين يأكلون مع أبنائه، ولو يدخلون تحت بطانياتهم ويسولفون عليهم ويضحكونهم. هذا هو الحال على الحقيقة. لذلك طهروا أبدانهم وأسماعهم وقلوبهم وصادقوهم وصارحوهم واقربوا إليهم وادعوا رب العالمين أن يحلل الإيمان في قلوبهم. اللهم يا سامع الصوت ويا سابق الفوت ويا كاسي العظام لحما بعد الموت، اللهم حرم هذه الوجوه عن النار، المشاهدين والحاضرين من الرجال والنساء ومن سيستمع إلينا بعد ذلك يا رب العالمين. اللهم اجعل عيشنا سعادة
وموتنا شهادة، واغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا، وجازهم عنا خير ما جازيت والدا عن ولده يا رب العالمين. اللهم يا رب العالمين رد ضال أبنائنا إليك ردا جميلا، اللهم رد ضالهم إليك ردا جميلا، حبب إليهم الإيمان وزينه في قلوبهم، وكره إليهم الكفر والفسوق والعصيان، واجعلهم من الراشدين يا رب العالمين. اللهم يا سامع الصوت، يا مجري السحاب، يا هازم الأحزاب، اهزم أعداءنا يا رب العالمين، وانصرنا عليهم، واربط على قلوب المرابطين في جنوبنا وفي داخل بلادنا من رجال أمننا يا رب العالمين. اللهم ثبت أقدامهم وسدد رميهم، اللهم اكبت عدوهم، وارفع راية الحق بأيدي جندنا، ولا ترفع لأعدائنا راية، واجعلهم لمن خلفهم آية. اللهم أرنا يوم نصر مؤزرا لأوليائك في بلادنا ولأوليائك في بلاد اليمن وفي كل مكان من أهل السنة يا رب العالمين. اللهم وأمن هذه الأرض، أمن أوطاننا، اللهم أمن أوطاننا، واجعله بلدا آمنا مطمئنا رخاء سخاء، يؤمر فيه بالمعروف وينهى فيه عن المنكر، لا يخاف قائل الحق فيه لومة لائم. اللهم واحفظ إمامنا خادم الحرمين بحفظك، واكلأه برعايتك، وهيئ له البطانة الصالحة يا رب العالمين. أيها الأحباب، عندي دعوة أدعوها كل عام. هذا الجمال في هذا الملتقى، وهذه الإبداعات الدعوية، وها هي أبهى في أجمل حلة بهية تزدان بالدعوة وخيام الدعوة، مناشط، بل أقول إن هذا الملتقى معهد، بل جامعة، بل مدرسة، مناشط معددة ومتعددة عند الرجال وعند الأشبال وعند النساء. أتعتقدون أن هذه قامت صدفة؟ قامت على فتات من المال؟ لا والله، قامت بجهود، عرق وتعب وسهر على أكتاف رجال. اللهم اجعل حظهم جنات النعيم، وأصلح ذرياتهم يا رب العالمين، وآتهم أجرهم مرتين يا رب العالمين. وفي هذا المقام أسأل الله باسمه الأعظم الذي إذا دعي به أجاب وإذا سئل أعطى، أن يفسح في قبر الشيخ عبد الله الشهراني، أن يجعل قبره روضة من رياض الجنة، أن ييمن كتابه وأن ييسر حسابه، وأن يجعل ما دل عليه من هدى نورا يسعى بين يديه ومن خلفه، وأن يبارك في ذريته والدعاة الذين أتوا بعده. أقول هذه المناشط تحتاج منا وقفة، والله إننا إذا أتينا جميعنا، لو قام أحد منا وطلب أن يكون ضيفا، وقف هنا قال أنا ضيف، من يضيفني والله أني لبيه الأطفال قبل الشيبان، أرحب يا ضيف، ترحبون بالضيفان ومتعلمون الناس الكرم، ولو أن الطيب يسيل في الوديان لأغرقتم والله فجاج أرضنا وجزيرتنا. لا نريد من كرمكم أن تضيفوا شخصا أو أشخاص، ضيفوا الدعوة. ضيفكم هذا اليوم الدعوة إلى الله، ضيفكم دعوة آخر منتهاها باب جنات النعيم. استقطعوا من أموالكم، والأحبة في نهاية هذه الخيمة مواقع للاستقطاع. أسألك بالذي أغناك وأفقر غيرك، وأعطاك حرم غيرك، وأمنك وأخاف غيرك، وأشبعك وجوع غيرك، وأعطاك السمع وأصم غيرك، أسألك بهذا ألا تحرم نفسك استقطاعا تجده نورا بين يديك يوم القيامة. استقطعوا، فها أنتم تدعون اليوم لا لكي يا أحبابي تقومون بخيمة فيها فرح، ولا زواج فلان، ولا هي عانية تعطيها ولد عمك، هذه عانية لك أنت ووالديك، ترى نورها يوم أن يعرق الناس. اللهم أعط كل منفق خلفا يا رب، من أنفق مستقطعا يا رب يمن كتابه، أصلح بها ذريته، مد بها أجله، شاف بها مريضه، مد بها يا رب العالمين في حياته يا أكرم الأكرمين. شكر الله لكم، أنتم أهل المعروف، وشكر الله لأحبتنا في مكتب أبها، والله إنه من المكاتب المشهودة، ومن المكاتب التي لا تقنع حتى تنظر للدعوة ويقتدي بغيرهم بهم. شكر الله لهم، وهم يحملون هم الدعوة باحترافية ونوعية وجودة عالية. نعم، ما ترونه هو جهد أعوام
وليس جهد أسبوع قبل المخيم. لو تعلمون اللجان التي تنعقد والسهر الذي يكون وما يلحق إخوانكم من الديون، والله إن بعضهم ذمته مرهون بها دين، لا لأبنائه ولا لزواج ابنه ولا ابنته، إنما حتى تجلس أنت في هذا الجو الجميل وتتنقل بين الخيام المباركة، عسى دمعة أن تنزل منك أو عهدا للتوبة أن يكون منك. ما يستحقون أن نقف معهم. الله يحرمكم عن النار ووالديكم، واستودعكم الذي لا تضيع ودائعه.